هاي الوصفة عملتها لأمي طبعا بعد منتصف الليل وهي ما كانت تحسن تنام. وأمن سويت هالوصفة طبعا أجدادنا كانوا عم يعملوا هاي الوصفة للالتهابات. وكمان حتى لو كان قبل يطلع الحبة بالجسم أو بالرجل كانوا بيعملوا عجين بيحطوه على الحبة وكان الصبح يسحبها كلها. فهون مثل ما لكم شايفين جبت نصف فنجان من الطحين ومعلقة من الزنجبيل المطحون وماء فاتر. اللي معهم تحسس بالصدر لازم الماء تكون فاترة مو سخنة كتير. أما إذا ما عندك تحسس فيك تحطي ماء شوي سخنة. وهون مديتها على محرمة تبع المطبخ، وإذا عندكم انتو شاشة تطبيق بكون أفضل. بعد ما نمدها رح نحطها على الصدر، وبعدين نجيب نايلون وكمان نمد عليها، وعن جد عن جد رح تشفي. انتو كمان جربوا إذا أطفالكم عندها التهابات، حتى الالتهابات منيح.